Hello. Today we are going to study simple present of all verbs. السلام عليكم. المرة اللي فايتة شفنا simple present ولكن شفنا مع le verb to be. دابا نشوفو مع كيف تيتصرف المضارع البسيط في all verb في الأفعال الأخرى، كيف نتعامل معه apart from to be، كيف نتعامل معه في الأفعال الأخرى. أوكي، بسم الله على بركة الله. أول حاجة غادي نشوفو الفورم ديال of all verbs. We form the present tense using the base form of the infinitive without to. إذا باش نعرفوا الفيرب راه في الانفينيتيف، أول حاجة اللي خصنا غادي نديرو في بالنا تنعرفوا الفيرب أنه في الانفينيتيف إلا كانت قبل منه to. في الفرنسي تنعرفوا أن الفيرب في الانفينيتيف إلا كانت فيه ER في التالي ولا ER ولا RE. في لونغلي أي فيرب فيه to قبل منه تنعرفون هذاك لو فيرب في الانفينيتيف. اوكي، اذا في البريزون ما تيتغيرش اي فيرب، ما تيتغيرش، تنحيدو ليه غير تو وتنحطو لو فيرب راه هو في لو بريزون سيمبل بريزنت. تيتغير غير في هي وفي شي وفي ايت في تروازيام بيرسون، اذا في ثيرد بيرسون اللي تياخد اس. اوكي، هذه هي اللي خصك دير في بالك ان في البريزنت لو فيرب ما تيتغير غير في هي وفي شي وفي ايت في تروازيام بيرسون. اوكي، فهو ولا هي. اوكي، اما ما تيتغيرش كاع تنحيدو ليه تو د لانفينيتيف وتنحطو لو فيرب. اوكي، تيتغير غير في هي وفي شي وفي ايت. كناخدو هنا بلاي ها فيو وفي وي وفي دي كيبقى بلاي، تنحيدو تو د لانفينيتيف وتنخليوه تنديرو بلاي، ما تنزيدو ليه والو، تنحيدو غير تو د لانفينيتيف. تنقولك اي بلاي، يو بلاي، وي بلاي، يو بلاي اند دي بلاي، ما تنديرو له والو، تنحيدو غير تو د لانفينيتيف. اوكي، في التروازيام بيرسون في هي وفي شي وفي تي ان جنرال ان ثيرد بيرسون وي اد اس، هي عامة تنزيدو اس في اي فيرب. اوكي، في التروازيام بيرسون الا بعض الحالات اللي غادي نشوفوا القاعده ديالهم. اوكي، ولكن الحاجه اللي خصك دير في البال ان في الافيرماتيف تنزيدو غير اس. اوكي، دابا تنقولوا he plays, she plays, it. Okay, now we are going to see the three forms of the verbs. Any kind of verbs, اي verb apart from to be، اي verb غادي نتعاملوا بلا to be اللي شفناه في الحصه الفايته. اي فيرب غادي تطبق عليها نفس القواعد اللي غادي نناقشوهم دابا. اي فيرب اوكي، غادي ناخذ تو بلاي غادي ناخذوه في الافيرماتيف والنيجاتيف وفي الانتيروغاتيف. اوكي، اذا فاش نقولوا اي بلاي في الافيرماتيف، يو بلاي، هي شي ات بلايز، وي بلاي، يو بلاي اند دي بلاي. الافيرماتيف هي الجمله العاديه اللي ما فيها لا سؤال ولا نفي، هذيك هي الافيرماتيف. اوكي، نقول لك اي بلاي فوتبول، تلعب كره القدم. يو بلاي فوتبول، هي شي ات بلايز تنزيدو اس فوتبول. وي بلاي فوتبول، يو بلاي فوتبول اند دي بلاي فوتبول، هم يلعبون كرة القدم. اوكي، هذه في الافيرماتيف. دابا نشوفوا النيجاتيف. I do not play، انا لا العب do not play. اذا المساله اللي خصك دير في بالك، اذا اي فيرب بغيت ندير ليه لا نيغاسيون تنزيد ليه ان اوكسيليير، نزيد ليه لوكسيليير تو دو. اذا لا نيجاتيف ديال اي فيرب هي شكون هي الاوكسيليير تو دو بلس not بلس الفيرب. اذا تنقولوا I do not play، you do not play، he she it does not play، we do not play، you do not play and they do not play. هنا إلا لاحظتوا معايا في هي وشي وإيت، إذا لو فيرب ما تياخدش اس، كون تياخد الاس هي لوكسيليير. انتبه معايا مزيان، فاش يكون عندي ان اوكسيليير هو اللي تياخد الاس ماشي لو فيرب. اوكي، دابا نمشيو نشوفو الانتروغاتيف. الانتروغاتيف هي تبغي تطرح السؤال، فهمتي؟ تنقولك دو اي بلاي فوتبول، واش انا تلعب كره. دو اي بلاي، وما ننساوش كواش مارك علامه الاستفهام، ما ننساوهاش. دو اي بلاي، دو يو بلاي، داز هي شي ات بلاي، do we play, do you play and do they play.
اوكي. وكذلك حتى في السؤال فاش تنزيدو ضروري خصنا نزيدو ان اوكسيلير فاش بغينا نطرحو السؤال. اذا فاش يكون عندنا ان اوتر فيرب ابارت تو بي وبغينا نطرحو السؤال خصنا نديرو ان اوكسيلير اللي هو تو دو. اوكي. اذا ضروري نزيدو ان اوكسيلير فاش غادي نزيدوه في لا نيغاسيون ونزيدوه في الانتروغاتيف. ضروري خصنا نزيدو لوكسيلير تو دو الا بغينا نديرو نيغيشن if we want to negate a verb. And if we want to ask question we must add an auxiliary verb to do. اوكي. هادو هما الحالات ديال اي فيرب. اذا غتشد لي اي فيرب اللي بغيتي وطبق عليه نفس القاعده في البريزنت هكا التعامل معه بهذه الطريقه. ابارت تو بي راه شفناه في الحصه الفايته وشفنا كيف تنتعاملوا معاه. هو ما تنزيدوا له شي لوكسيلير هو تنزيدوا له انا اللي قلتو في حد ذاته هو نيت. اوكي. هو تنطرحوا به السؤال. المهم ابارت تو بي اي فيرب بغينا نتعاملوا معه in such way. اوكي. عندنا حالات شادين فاش عندنا حالات شادين في الثيرد بيرسون ملي تنتعاملوا مع هي وشي وايت في اس. اذا قلنا قبيله الى تتذكروا ان قلنا اي فيرب في هي وشي وايت تنزيدو اس. اوكي. ولكن كاين شي حالات شاده ما تنزيدو غير اس تنزيدو اس وشي حاجه اخرى تكون تغييرات اخرى اللي نشوفوا دابا الحالات ديالهم. spelling for the verb in the third person differs depending on the ending of that verb. اوكي. هنا اش قال له؟ هنا قال لك ان السبيلين ان لو فيرب تيتبدل في التروازيام بيرسون من فيرب للاخر حسب اخر كلمه ديالو الكلمه اللي تيتسالى بها. اذن هي اللي تتبيناش غادي نزيدو واش اس ولا غادي نزيدو مع اس شي حاجه اخرى. اوكي. غادي نبداو في الحاله الاولى. for verbs وانتبهوا معايا مزيان. for verbs that end in o ch sh double s x z we add es in the third person. ملي في هي وفي شي وفي ات ياك ما تنزيدوش غير اس تنزيدو او اس. اذن اي كلمه تتسالى ب او سي اتش اس اتش دبل اس اكس زد دبل زد تا دبل زد. اذن اي كلمه لقيناها تتسالي ب one of these letters ما تنزيدوش اس تنزيدو او اس. اوكي. غنشوفوا هنا بعض الكلمات. go goes. اوكي. علاش درنا goes وما درناش اس بوحدها؟ لحقاش تتسالينا ب او وملي الكلمه تتسالى ب او تنزيدو او اس. catch catches لحقاش تتسالى ب سي اتش. اوكي. تنزيدو او اس. wash washes kiss kisses. اوكي. fix fixes buzz buzzes. اوكي. اذن اي كلمه تتسالينا ب one of these letters غنعاودو اي كلمه تتسالي ب او بسي اش اس اش دبل اس اكس زد. اذن ضروري ومؤكد غادي نديرو او اس ما تنزيدوش غير اس بوحدها تنزيدو او اس. غنشوفو الحاله الثانيه. اي كلمه هنا قال لك for verbs that end in a consonant plus y we remove y and we add ies. اش تعني هادشي اللي قال لك هنا؟ قال لك اي كلمه فاش نبغي نكونجيكا البريزون في التروازيام بيرسون اللي هو هي وشي واس اي كلمه تتسالي ب ايكغيك وقبل منها اش قبل منها كونسونانت. انتم عرفتكم الكونسونانت هما بي سي دي ان اف زد هادو كلهم كونسونانت. فاش تكون قبل منها كونسونانت اش تنديرو؟ تنحيدو دوك الايكغيك وي تيك اوف واي تنحيدو ايكغيك واش تنديرو اي اي اس وتنعوضوها ب اي او اس اي اي اس. اوكي. نشوفوا ماري ماريز ستادي ستاديز كاري كاريز worry worries. اذا لاحظتوا معايا هنا we take off y ودرنا اي اي اس. اوكي. هذه في الثيرد بيرسون في هي وفي شي وفي ات ياك خصنا نذكروا هذه راهي في هي وفي شي وفي ات في البريزنت. تنديروا الا كان عندنا كلمه تتسالي بايكغيك وقبل منها كونسونانت تنديروا we take off y and we replace it by ies تنحيدوا الايكغيك وتنعوضوها باش تنعوضوها ب اي او اس. شوفوا الحاله الثالثه. here we go. for verbs that end in vowel plus y we just add s. ولكن الكلمه اللي كانت تتسالي عندنا بواي يعني ايكغيك تتسالي بايكغيك وقبل منها اش فاول اش نديروا؟ تزيدوا غير اس. اوكي. دخلت للراس. I hope so.
المهم قلنا الا كان قبل من الايكغيك كونسونانت اش نديرو؟ تنحيدو الايكغيك واش نديرو and we add ies. But if the before y we have vowel, too simply we add s. الا كانت قبل من ايكغيك كاينه فاول اش نديرو؟ تو سامبلومون ما تنعذبوش الرقم، ما تنفكروش بزاف، اوتوماتيكمون تنزيدو اس. good. here we go. like play, plays, enjoy, enjoys, say, says, toy, toys, boy, boys, and here we go, and as you like. okay, and you must put as such. تتعامل معها بهذه الطريقه هذه صافي. الا كان قبل منها فايل اوتوماتيكمون تنزيد اس، كان قبل منها كونسونانت اوتوماتيكمون تنحيد الواي وتنديرو اي او اس. اوكي here we go. ناو شفنا الحالات كلهم ديال simple present في اي فيرب. شفنا في الافيرماتيف، في النيجاتيف، في الانتروغاتيف. الا كان عندنا في الافيرماتيف راه لو فيرب ما تيتغيرش، نحيدو غير تو ديال لانفينيتيف وتنزيدو اس في هي وشي وايت ابار الحالات الخاصه اللي شفنا دابا. في الانتروغاتيف في النيجاتيف تنزيدو اي فيرب بغينا نديرو لها النيجاتيف تنزيدو لها اوكسيليير تو دو بلاس نوت بلاس فيرب. اوكي. في الانتروغاتيف اش تنديرو الانفيرسيون دو سوجي، تنديرو الاوكسيليير تو دو بلاس سابجيكت بلاس الفيرب. وانتبهوا بزاف عافاكم سيل فو بلاي، انا فاش تكون عندنا في لا نيغاسيون في الانتروغاتيف فور الاس ديال تروازيام بيرسون راه ما تياخذهاش لو فيرب، تاخذها لوكسيليير. غنشوفوا على بركه الله نشوفوا هاد التمرين هذا. قال لك make the present simple, choose positive, negative or question. he drive to work every day. I not think. هنا عندي not، ننتبهوا خصنا نديرو لا نيغاسيون. I not think you are right. we have enough money. هنا عندنا question mark خصنا نديرو السؤال. I eat cereal in the morning. they write emails every day. you watch lots of TV. he not read newspaper. she dance often. اوكي. نتمنى واش غديروا دابا غادي تحبسوا معايا الفيديو وتخرجوا هذا التمرين هذا. اوكي. وإلا كان عندكم شي لبس ولا شي حاجه غتمشيو لي كومونتير وغتقول لي اوكي ما فهمتش وما فهمتش وما فهمتش، وغادي نعاودو ازيرو ولا غادي نتصل معاك وغادي نرد لك الاجابه في الكومونتير ونتفاهموا ان شاء الله وما يكون غير الخير ان شاء الله. وما غتفوت هذه الحصه حتى تكون فهمتي سيمبل بريزنت في تو بي. الا تبعتي معايا الدرس الاول، ما تبعتيش غتدخل للقناه ديالي وغتلقاها في الدرس الاول. المهم دابا غادي نشوفوا سولوشن. دابا ها التمرين تنقولوا هي درايفز، لحقاش عندنا هي تنزيدو اس. I don't think درنا عندنا نيغاسيون. I do not هنا الكونتراكشن. Do we have enough time لحقاش عندنا السؤال تنديرو لانفيرسيون دو سوجي. I eat cereal in the morning. عندي I ما تنزيدو والو لو فيرب تنحطو هو هذاك اللي حيدتو د لانفينيتيف. Do they write emails every day تنديرو لانفيرسيون دو سوجي، عندنا السؤال تنزيدو do. You watch a lot of TV غتنحطو الفيرب عادي ما تنديرو ليه والو. He doesn't read the newspaper، عندنا he إذا تندو does not ولا doesn't. اوكي. read لحقاش درنا هنا او اس لحقاش do تتسالي ب او. does she dance often، عندنا she خصنا نديرو does وعندنا الانفيرسيون سوجي لحقاش عندنا سؤال.